السلام عليكم هسه شلونكم؟ ان شاء الله كله بخير. طبعا اليوم راح نشرح شلون تسحب ارباحك من تروفو بالعراق او باقي الدول. وهواي من الشباب دا يراسلني على الديسكورد، على الانستغرام. اعتذر اذا ما دا اجاوب احد او دا اجاوب بس مو الكل، so ما عندي وقت الصراحة. ان شاء الله بالايام الجاية راح اسوي لكم سلسلة عن تروفو، راح اشرح لكم كل شيء عن المنصة، شلون تسوي بث لحد اخر شيء. so الفيديو مالتنا اليوم هو فيديو سريع، بس دا اشرح لكم شلون تسحبون الارباح، لان هواي تراسلوني على ارباح. بالعراق حاليا المصارف كلها ما تدعم الدولار، يعني ما تستقبل اي حوالة من عندك، اي حوالة بالدولار ما يقدر يستقبلها المصارف تحت، يعني حوالات مصرفية بنكية. so شلون نسحب ارباحنا؟ اول شي تجي creator studio او studio machine محتوى، تجي على ال monetize. في ال monetize هنا اول شي هاي ال info، لازم هنا يتغير العنوان مالتك. انا ما راح اقدر اعرض لكم تفاصيل لان هذا شي خاص بي. العنوان مالتك تخليه يا اما تركيا يا اما بريطانيا. راح يظهر عندك هاي المنصة. هاي المنصة تدعم الباي بال. اذا كنت خال عنوانك العراق راح تطلع عندك هاي تيبالتي او ما اعرف اسمها، اتوقع هي تركيا. هاي تدعم بس حساب بنكي، وانا قلت لكم الحسابات البنكية عندنا حاليا متوقفة، بس اللي عنده حساب على بنك المصرف التجاري، المصرف العراقي للتجارة، يقدر يسحب ارباحه. حاليا وقفوا، ما ينطون دولار اصلا. فشنو الحل؟ الحل قلت لك تغير عنوانك، راح تقدر تسحب على هاي المنصة. هاي المنصة تدعم الباي بال. كلكم تعرفون الباي بال، واتوقع اغلبيتكم عندكم حساب باي بال. اللي ما عنده فيقدر يبحث باليوتيوب شلون يسوي حساب باي بال، بس خليك حذر من تسوي حساب على الباي بال. فبعد ما تسوي حساب باي بال تجي تضيف حسابك هنا وترجع على ال earning وتسوي claim cash reward او سحب الارباح. اقل مبلغ للسحب تقدر تسحبه هو 50 دولار، يعني 5000 جيم، لازم عندك 5000. واكثر مبلغ تقدر تسحبه اللي هو 2000 دولار، او تقدر هنا تكتب المبلغ، مثلا قد عندك 5000 دولار او 6000، تكتب المبلغ وتسوي claim cash، تسحب ارباحك. خلال تقريبا 3 ايام راح تجيك الارباح. مثل ما تشوفون هنا، يعني عندي هاي 135 دولار يوم 22/12 ساحبها، وصلتني يوم 25، طالع لي paid هنا، يعني انه وصلتني الدفع. فبعد ما تسحب ارباحك على الباي بال، شلون تسحبهن تحولهن يعني للعراق؟ لازم يكون عندك صديق بغير دولة، دولة تدعم الباي بال طبعا، حتى تحول له الفلوس ويرجع يحول لك الفلوس هو عن طريق الويستر يونيون، او انه تشوف احد بالجروبات مال الفيسبوك يشتري رصيد مال الباي بال من عندك ويحول لك زين كاش. بس ما انصحكم انه تتعاملون اونلاين، انصحك انه اذا لقيت احد اتعامل وياه وجه لوجه، يعني مثلا تلتقي انت وياه، تحول له الفلوس ويحول لك زين كاش، ورا ما يحولك زين كاش تروح مباشرة تسحبين كاش بجيبك. فهاي هي الطريقة الوحيدة حاليا، يعني لو اكو غير طريقة كان قلت لكم بيها، بس ماكو غيرها. وهاي الطريقة شوية يعني هي سهلة مو صعبة، بس المشكلة بحساب الباي بال، يعني لازم تعرف تسوي حساب مضبوط مال الباي بال. أنا حسابي عندي صار له 8 سنين، فحتى ناسي أصلا. هذا كل كان الفيديو، أتمنى استفادتوا من المقطع، وتنسون اللايك والاشتراك. ويوميا اكو بث مباشر على تروفو، هاي هي صفحتي أو قناتي، اللي حاب يجي يتابعني أهلا وسهلا بي، واللي حاب يجي يستفسر تلقون رابط الديسكورد هنا، الانستغرام والفيسبوك كلها موجودة بالتروفو. فشكرا لكم، شكرا لمشاهدتكم، ونلتقي بالفيديو القادم.